وما هذه الحياة الدنيا إلا له ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة لا يكفرون ومن أظلم من افترى عليه كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى الكافرين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين غلبت الروم في ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سيغلبون